شركة الخليج للإنتاج الفني تقدم. سكتوا طبولكم ونزلوها الرماح وجبروا سهامكم خل تبلع السم وبلغوا الخيل كلها كلها التصهل اليوم لا هي ولا الفوقاها يسلم وخل الجيش يرجع يرجع لاخر القاع ترى العباس ناويها يتقدم ونصحل عالقم يوم اشرع تفيد لبقص تفرع من بير زمزم صحانا نهر بس مو قد عباس اقص جروف اذا ما وصل لي وطب ليعاين عالخيم معناها راسه يطير كل عقلك تمنع مني ما يشرب رفت رايته والنجم قام يطيح أظن راس السما بالراية هم تشلب ما ينكف ضبط كل ساعة يخسف قاع عزرائيل يتعب هو ما يتعب الشرد من جف أبوه ولاقى جف اليوم المالاحة طلع بالمعركة مصوب اسكت يا نهر لا تخوف التجيش وإذا عباس نازل احنا ما نهزم واحد قال أنا برمح طرمك فاه واحد قال إذا لاقاني يتندم واحد قال أشتفه وللخليفة هديه واحد قال أذبحه وأشربه من الدم واحد قال نطلب حيدر الشمثار واحد قال أقطعوا بيه ما أرحم واحد قال واحد قال واحد قال نص هذا الحكي ولن شفت ملش الموت دخيلك يا أبو فاضل جاي نتحلم فهربت من المعركة إلى خيمة عمر بن سعد وقلت له يا عمر قد برز العباس بن علي وهربت من المعركة فقال لي ويحك أخفض صوتك لا يسمعك الآخرين ويفعلون فعلتك فقلت له اطمئن اطمئن فأنا آخر الفاعلين فقال لي قف هنا وراقب لي العباس ماذا يفعل وأنقل لي الأخبار فقلت له جيد حسنا يا سيدي ماذا يفعل؟ توجه للشريعة مسرفن ومختاض دخنت غيرته وتقول وجت نار وماذا بعد يا ماذا جسمهم وانفرد بالنهر قل الطير وصلتك والخيم توجعني من نندار وماذا بعد كف بيد الجرف يبس رياق الطين شال من الطرف والحكي والحكي ويحك لماذا أبطأت في الكلام تكلم لي سريعا حسنا يا سيدي ساتك كظبي دجرف يبس رياق الطين شال من الطرف والحكي اليوجع حار قال لا اسمع نهر قال لحكي يا عباس قال لا أنا ابن من قال لا حامد جار قال لا اخت الاجيتك قال لا ما مش بير قال لا اثقل وصلتك قال لا صرت حجار قال له امشي الخيمنة قال له كظم الطين قال له استر شريعة قال له لبس الغار قال له برد عطشنا قال له روح تفور قال له تفور المن قال له راسك حار مو وسفا عطشة قال له ايه والله اشتراك اعدائنا قال له لا ايجار الي يتبيع مايك قال له انت فلوس قال له الطب جربتي قال له صار وصار شبرين وقطع القماط حراس أفا والطاوق العباس حراس شرد من النهر ماية الهوى متلثم براية تبسم ضحكة ولاية خزرهم طاح وهواية جفتهم وارتج العسكر تسرفن واشتهن خيبر يدور بيهم ودور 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 ملاها القاع روس وحر وحر المعركة مو صيف حراس حراس القمر جوا الثري حراس القمر جوا الثري سكتوا طبولكم ونزلوها الرماح
جبر سهامكم خل تبلع السم وبلغوا الخيل كلها التصهل اليوم.